وي السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. مرحبا بكم من أي بلد. نشكركم على الدعم وعلى مشاركة الحلقات وتتبع الحلقات ديال باب كندا. قناة كتهتم بالهجرة وإجراءات نصائح استشارات للهجرة، الناس اللي عندهم رغبة في الهجرة كندا. في هذه الحلقة غادي نتكلم دائما وغادي نكمل في المشوار ديال الهجرة. هو برنامج الكندي الفيدرالي للعمال والناس المقبلون على الهجرة. خصكم ديروا فرق، هذا برنامج فيدرالي كندي تتقدم عليه اللي عندك الشروط وكتسوفي الشروط. غادي تشوف معايا في الحلقة شنو هما الشروط كتقبلك الدولة الحكومة الفيدرالية كمقيم كمهاجر بكندا. شوفوا الحلقة الإجراءات والشروط، غادي نشرحها بطريقة مبسطة ونحاولوا باش نبغي يقدم يلقى الطريقة كما هي. شكرا لكم وتابعوا الحلقة. وكيف قلت لكم في المقدمة غادي نتكلم لكم ببرنامج حكومي. هذه دائما موقع حكومي ديال الغوفرنمون كندا، الحكومة الكندية. تكلمنا في حلقات سابقة على بالنسبة للناس اللي باغين يديروا الهجرة لكيبيك، ألبرتا، مانيتوبا، جميع الولايات المقاطعات، يوكان، كلهم ممكن. ولكن راه ممكن دير برنامج فيدرالي اللي قليل الناس اللي كيتكلموا فيه، انك تابليكي بور لو غوفرنمون كنديان فيدرال، يعني ماشي المقاطعات. خصكم ديروا فرق. غادي تقول لي كيفاش؟ هاكم غادي تشوفوا كيفاش غادي الاجراءات ماشي بسيطه. مني نفهمتوها بطريقه مفصله ومبسطه احسن. كتجيو الغوفرنمون دي كندا، نخلي لكم الرابط من بعد، راه فيه جميع هو فيه كتشوف الشروط القبول في لونطري اكسبريس ولا البروغرام دي ترافايور، لي كريتير دو سيليكسيون. شنو هما الشروط باش كتقبل بروغرام ترافايور كاليفي فيدرال؟ شوفوا معايا مزيان، فيدرال ماشي ديال المقاطعات. حيت قبلتك الفيدرال راه كتدخل كمقيم دائم بلونطري اكسبريس، ولكن فيها شروط. هادو الشروط ديالهم كيشوفوا خاصك تجيب 67 نقطة على 100. أنا نقول هي 67 بوان سور 100. تجيبها. كيفاش غادي تجيبها؟ كاين فيها كيلعبوا بزاف الشروط اللي غادي تشوفوا في المراحل اللي جايه. كاين اللغه، كاين العمر كيبدا من 19 حتى 35 جكرو ولا 34، عندك دي بوين. من بعد 34 كيبداو ينقصوا لك دي بوين، كاين 12 بوين. غادي تشوفوا الشرح مفصل. تجربه حتى هي كتلعب دور، سنه ولا سنتين ماشي 5 سنين والفوق. الدبلومات هما كيلعبوا دور، باك ولا دوغ ماشي هو لا ليسونس ماشي هو ماستر، يعني كيلعبوا دور كتاخد عليهم دي بوين ونقاط. السيستم بور كلاسي تقدروا تدخلوا له. ها هو، شوفوا السيستم لونطري اكسبريس. وغادي تشوفوا واخا كنمشي باش تعرفوا، هذا هو كيسمى اس سي جي، هو لو سيستم كلاسمون جلوبال. كيف قلت خاص تكون عندك غتكري واحد البروفيل ديالك في الباسان وتشوف شحال ديال النقاط يقدروا يعطيوك. لا قبلك السيستم هما لي كريتير دو كومبيتونس، ليكسبيريونس، تجربه، لي بو تاعي. بون الا كان عندك عندهم دي كومبيتونس لي بو لو كونجوان افيك دي تيست لينغويستيك مع الدراسات ديالها. هادو كلهم ديبلوم غراس سيرتيفيكا كنديان اوفر دومبلوا. هادي مهمه. لا عندك شي بروميس، علاش كنشجعكم في المواقع ديال العمل، لا عندكم شي بروميس دومبلوا، يعني وعد بالعمل، كيعطيك نقاط من شي شركه، كيعطيك دي بوين اوتوماتيكمون من عند اي مشغل حصلتي عليها، كيزيدوك دي بوين. ديزينياسيون باغ اون بروفانس او ان تيريتوار، هادي الا عندك شي بروفيل سي ديكلاراسيون دانتيغي من شي كوماش غادي نقولوا من شي مقاطعه. لا فامي كيفيو كندا تما كيعطيو دي بوين. الناس اللي كيتصلوا بيا راه عندهم بزاف د الناس لا فامي ديالهم هنا، راه هذه كتسمى في القانون
la famille qui ont un bon dossier au Canada. هذه هي سي دي بوين. ما يكونش عندهم سوابق، هذه نصيحة. إلا كان شي واحد عنده هنا سوابق راه مشكلة، غادي يأثر لك على الدوسي، أنا نقولها لك. وكنظن الغالبية ديال الناس راه ما عندهمش سوابق. ملي كنقول سوابق دوسي كريمينال، إلا ما عندوش دوسي كريمينال راه سي دي بوين بالنسبة لكم يقدم في هاد السيستيم فيدرال لا فامي au Canada. Solide compétence linguistique en français. اش كنقول لكم سيروا قدموا، سيروا ديروا ان تيست في لي ديليغاسيون لي ميسيون فرونسيز ولا انجليز ولا بريطانيك. بالنسبه لكيباك راك ديروا ديال فرنسا، يا فرونسي يا انجلي. لي دو لونغ سون اوفيسيال سون اكسبتي au Canada بجوج. هادشي كله غادي تشوفوه. utiliser notre outil système classement global. ها هو باش تدخلوا له تقدروا تستعملوا. ها هو يمشيو معاه، لأن هادشي راه كاين معلومات كثيرة وكثيرة وكثيرة. admissible au moins un programme visé par l'entrée express. وي ما غاديش دير ديكلاراسيون دانتيغي لكل مقاطعة وحدة، كديرو المقاطعة وحدة. profit d'entrée express si vous souhaitez avoir la note que vous pourriez système au classement. هادشي اللي هضرنا عليه. vous êtes invité à une demande de résidence permanente souhaitée. bon c'est ça. ملي كتاخد ديكلاراسيون quel est votre état مثلا، هادي غادي دير bon سيبوزون غادي هنا راه كدير واحد السيميلاسيون كيفاش كنقولوا بون سي سا. كتشوف راسك كدير الكلاسمون ديالك. votre époux ou conjoint de fait est citoyen ou résident permanent au Canada. non نتوما راكم خارجين، غادي ديروا votre époux ou conjoint de fait vous accompagnez au Canada. نقولوا لك غادي تجي معاك. هادي راه سي سيميلاسيون. كي لاج افيفو. شوف شي كله غادي يسولكم. راه دابا كيدير ليا ان تيست. سيبوزون نقول عندي bon 33 ans. Quel niveau d'études avez-vous atteint? Certificat, grade, blablabla. هادي غادي ديرو بحال هكا، غديرو سيميلاسيون كلاسمون باش تعرفو راسكم اش عندكم. يونيفرسيتي نقولو سيدي بون بكالوريا بروغرام ديال يونيفرسيتي دان كوليج و كلك شوز. بكالوريا هي لا ليسونس عندكم. ها هي. avez-vous obtenu un certificat de grade diplôme canadien. هادي بالنسبة للناس اللي عايشين هنا وبغي يقدموا على هادي. غادي نديرو انكم نتوما راكم خارجين. نقولو نو انا باقي ما دخلتش كندا. سيبوزون هذا مثال. langue officielle, les langues officielles du Canada, le français et l'anglais. Comme شفتوها. au résultat de test linguistique moins de 2 ans. c'est ça. اش كنقول لكم ديروا تيست. نقولوا وي راك درتو تيست. quel test linguistique avez-vous passé. bon كاينين bon TFS كندا نديرو التيست. يلاه سيدي نمشيو بهادي اونتري فو نوت. ولا هادي غادي نبداو نقولوا ما غاديش نمشيو بزاف. 6.5 هادشي راه كومبريهنسيون دو لوغال. شحال كتفهموا. 6 ليكري نقولوا 6.5 ما كتروش. 6.5 avez-vous d'autres résultats linguistiques. سيبوزون عندكم في لونغلي. سيبوزون ولا ديروا سون اوبجي. يلاه بغيتو ديروا سون اوبجي. اكسبيريونس ترافاي. هادشي كله خصكم تمشيو فيه. راه فيه هذه هي الطريقه باش كتعمروا وتمشيو بشويه. انا كنمشي معكم بالسربه باش الفيديو ما يكونش طويل. شحال ديال نقولوا عندكم 5 اون اي بلوس ديال ليكسبيريونس ولا 3 اون بو نابورت. هادشي غادي ديروه وتكملوا عليه كيف درتو. الطريقه هذه ديال الدخول لونطري اكسبريس فيدرال كنديان ماشي المقاطعات. l'expérience d'avoir été continu rémunéré en plein temps. oui chez 3 ans et plus. possédez-vous un certificat de compétence d'une province territoire d'engagement مفضل. بالنسبه لكم نتوما خارجين كندا وديروا نو. راه كاينين الناس يقدروا يقدموا هما عايشين في عايشين في كندا وكيقدموا على هاد عندهم اما ستاتي طومبورير ايتيديون بو نابورت ولا عندهم بون ان كونترا ترافاي فيرمي ولا اوفر. يقدم بنفس الطريقه. انا المهم السؤال شنو هذا. لو في دوفر انفاليد ديبوندون دو فاكتور. شنو السؤال. اون اوفر دومبلو ني با فاليد فوتر امبلويور سي لامباساد ان هو كوميساريا يسالي في دو. avez-vous ah oui c'est ça. avez-vous une offre d'emploi valide appuyée par une étude d'impact sur le marché du travail si nécessaire. oui هذه اللي قلت لكم قبيله. عندكم offre de travail كتعطيكم دي بوين. سيبوزون عندكم une offre. oui sélectionner.
نيفو دو كومبيتونس اودو نيفو دو كومبيتونس ديال سي ان بي، هادو بالنسبه نرجعوا ليها بالنسبه للناس اللي عندهم دي ميتي ريغلومونتي. راني كنتكلم حتى نديرو نو باش ما نصعبش لكم الامور، لان ديروا في بالكم بحال سيميلاسيون راه ما عندكمش اوفر دومبلوا. افون سيرتيفيكات دي ديزيناسيون دين بروفانس دون تيريتوار، سيبوزون عندك خاصك تدخلها تاعي، سيبوزون ديكلاراسيون دانتيغي جاتك شي اوفر شي حاجه من كيبيك من اونتاريو ولا شنو هو السؤال؟ Est-ce que votre époux, conjoint de fait, si je suis en campagne au Canada, au moins permanent, ma soeur habitant au Canada qui est citoyen résident permanent. Bah, ça dépend. واش عندكم شي واحد في كندا ولا ما عندكمش؟ بون غادي ديروا نو نتوما بحالهم كتعرفوا حتى حد. كاين اللي عنده سكولاريتي بلوز إلفي بور لاكيل فوتر ايبو، خاصك دخلتي لي بوز ديالك شحال عندها، شنو القرايد اش راه فيه وفيه وغادي تكملوا اليونيفرسيتي. ان فيه هذا ما غاديش نكمل معكم لان هذا راه سيت غوفرنمونطال، وانا برك كنعمر في ديكلاراسيون تكنيكمون ديال لونطري اكسبريس فيدرال. غتكملوا في الاخر من عاد ديروا envoyer يعطيكم الكلاسمون اوتوماتيك واش vous êtes admissible oui ou non. ou système fédéral entrée express هو السيستم دو كلاسمون جلوبال فيدرال entrée express SCG. ساهل وساهل نتبعتو الخطوات كيف شرحت لكم، غيخرج لكم الكلاسمون ديالكم. لا الكلاسمون ديالك البروفيل يقول لك وي فوزيت اليجيبل، فوزيت اليجيبل في هذا البروغرام، غتابليكي لانك راك مقبول. توكور ساهله، ولكن تبع الخطوات ودخل المعلومات كما هي. قبل ما تدخل هادشي خاص المعلومات ديالك تكون صحيحه، اختبار اللغه يكون عندك، لي كومبيتونس ديالك يكونوا كما هو. المدام ولا المسيو ما عرفتش هي المراه، ان الزوجه تقدر دير هي لو تيتولار لو تيتولار لو دوموندور برينسيبال كيف كنسميو، ولا الراجل. سا ديبون. انا كنصح الناس اللي عندهم المؤهلات، يعني المؤهلات ولي كومبيتونس ليكسبيريونس طرافاي بلوز إلفي، تكون المراه ولا الراجل سا شونج غيان. خاص اللي عنده المؤهلات بغض النظر على شكون. كانت المراه هي اللي عندها سيبوزون عندها ماستر يترافاي ادمينستراسيون صافي 7 ans 8 ans، الراجل عنده بون باك بلس 2، راه سي نورمال المراه هي غادي دير الزوجه هي غادي دير لا دوموند وغادي تجواني سون ماري الراجل ديالها كوم كونجوان اكومبانياتور. سي سا ال هي غادير لا دوموند سميتها. اللي عنده المؤهلات والدبلومات اعلى هو اللي يتقدم، ما فيهاش الراجل ولا المراه. باش تفهموا واش باغي نقول، كنظن الفكره راك فهمتوها وغتدخلوا حتى ولادكم. لي بوين راه كيعطي العمر كيلعب دور. يعني الناس اللي كتبقى تفكر بزاف وكتسنى راه العمر كيلعب دور. قد ما العمر ديالك صغير من 19 34 ولا 35 راه عندك 10 بوين. خصك تجيب 67 بوين. الا جبتي 67 sur 100 tu es admissible. جبتي 67 et moins tu es pas admissible. انا كنقولها لكم كنعاودها 67 بوين، 67 نقطة على 100 راك مقبول، 67 وتحت ماشي مقبول. شناهم؟ اللغة، العمر، التجربة، العمل، الكفاءة والدبلومات ديالك، كلهم كيعطيوك عليهم دي بوين. صافي. غنخليه لكم، نرجع ليه نخلي لكم لو سيت لو لين ديالو باش تدخلوا له. إيميغري دون الكادر دونطري إكسبريس فيدرال ماشي بروفانسيال. فرقوا شويه فاش قلت لكم في الاول، انا غادي معكم شويه باش ما تلفوش مع الاجراءات كلها. ها البروفيل ديالكم ها هم المهمين عندكم. فوت كومبيتونس فوز ايتود كومبيتونس لينغويستيك سيرو ديروا الاختبار اللي ما عندوش اكسبيريونس بروفيسيونيل لوت فاكتور. علاش كنقول لكم هادشي؟ كندا باغا 1,300,000 مهاجر من هنا 2023، باغا 500,000 400,000 انفيرون باغ اني. يعني اللي قدم الاول راه غيجي الاول، بروميي اريفي بروميي سيرفي. باش توصلوا لهذا الشيء خاص يكونوا عندك، لا ما كنتيش دير اختبارات لي تيست لينغويستيك فالي فير، سير ديروهم ما تسناوش. هادوك راه كتزادك واحد 8 بوين ولا 10 بوين كتزادك. 8 بوين سور 67 راه عندك بلوس دو شونس، يعني ما تبقاش تسنى. كنظن هذا الفيديو يعجبكم ويساهم دائما في باش تجيو الناس. كنخاطب الناس اللي عندهم الرغبه في المجيء الى كندا
هاد الطريقة هذا سيستيم فيدرال، لأن الفيدرال كيكون سهل من البروفانسيال. باش نتفاهمو شوية، البروفانس بعض المرات بحال كيباك مطلعة راه 467 مطلعة شوية لي كريتير ديالها. كنتمنى يعجبكم، غنخلي لكم لو لين هنا. شكرا لكم وإلى اللقاء.